السلام عليكم. اليوم برك حبيت نهضر على حاجة في الريباراسيون في أويت كوندور طايح في الماء. على حاجة تريز انتريسونت. كاين جماعة تيجيتي كيما كنت أنا نيجيتي. ألور نيجيتي با جماعة باش تكسبلواتو، ستادير يعني في لا ريشيرش تاعكم تاع لابان، يعني كي تعود دير فيها دياغنوستيك ما تيزيتيش باش تنحي هاد لي كوفير هاذون، باسكو هاذون لي كوفير هاذون راهم دارسين حوايج، راه لي كومبوزون تحتهم ما تشوفهمش ميم بالميكروسكوب وما تشوفهمش معناها الاخر. دونك انا دائما كنت نيزيتي ونعطي نصيحه لي ريباراتور، ودي ما تيزيتيش نح المقطع هذه، نح المقطع هذه باش تشوف جامد. دوك نوريكم ليرور اللي كنت دايرها انايا الاخر نتاع، وتشوفوا لي كومبوزون كيفاه كاربونيزي تحت هاد لابلاك هذه الاخر نتاع. دونك تتقول راه ما يلحقش الماء هكذا، وانما الماء يلحق حتى تعود مسكره كاع كيما راكم تشوفوا فيها. هاي فيها دي زوفيرتور، هنا الماء يقدر يدخل منه ومنه، بصح كاين اخرين مسكرين كيما في الاوبو كيما في لا سامسونج جينيرالمون كاع يتنحوا فاسيلمون. بصح هنا كيما في الكوندور ما يتنحوش، لازمك تسخن باش يتنحوا. دوك نوريكم الكارثه اللي لقيتها تحت لا بلاك دو بروتيكسيون هذه. وثاني ساسير ثاني راه باسكو يجي فيها الالومنيوم تاعها، هذا الالومنيوم، هذا الاصفر، هذا يسير لو ريفرواديسمون تاع التليفون، التليفون يبرد، ستادير باش ما يسخنش ياسر. دونك شوفوا هنايا تحت في الاكرون، شوفوا الكارثه اللي لقيتها تحت. شوفوا لي كومبوزون هذون، شوفوا هذا راه تاع جينيرالمون تاع الاخر تاع الداتا، يعني البيانات كما يقولوا الاخر تاع. دونك هذا تليفون يشعل، وانما كي يجي ديماري نتاع يروح اللوغو. شوف شرا صار هنايا كيفاش تحب يافيشي لك ما يافيشيش. شوف لي كومبوزون هنايا هذا كاع لحق لهم الماء هذا. دونك هذون اون فا نعاودوهم كاع واحد بواحد، وجيسبر برك ما يكونوش لي بات كاربونيزي كيما راه هنايا، عام لي بات تاعهم كاربونيزي. هاد الكوتي لاباس سالم، بصح حنا هاو كاربونيزي بربي ان شاء الله. برك اون فا ايسي دو لي ريكوبيري. هذه برك كونسيرنون لي كوفير اللي يجوا فوق لي كومبوزون في لا كارت مان. السلام عليكم.